بتعرفوا شو الشيء اللي بيقهر؟ تخيلوا يا جماعة، أتباع الأسد وحاضنته وأتباع قسد وحاضنته عم يحكوا بالإنسانية. إيه، عم يحكوا بالإنسانية. لك حتى تعليقاتهم ومنشوراتهم وبوستاتهم لهلأتها موجودة، تبع اضرب يا حامي الدار وامسحهم بالكيماوي والبراميل المباركة والاسطوانات الخالدة. عم يحكوا بالإنسانية. اللي ذبحوا أطفال الحولي وكرم الزيتون وحي السبيل والخالدية والغوطة الشرقية وحلب نهر قويق، واللي مسكوا الجثث ومثلوا فيها بعين دقني وراحوا يتجولوا فيها بين أهالي عفرين، وأهالي عفرين عم تزغرد. عم يحكوا بالإنسانية، عم يحكوا بالإنسانية وعم يتضامنوا مع بعض. المجرمين عم يحكوا بالإنسانية. لعنة الله على هيك بشر، خنازير البشر. جايهم يوم ما راح تفيدهم هالإنسانية. والسلام عليكم.